تدرون اكثر سؤال نسأله يوميا هو شلون نسوي كيك بيتي سهل وسريع ومضبوط 100%. تعالوا اسوي لكم اطيب كيكة برتقال. اول شي ضفت 4 بيضات، لا حد يستغرب من هاي الكمية من البيض، هو هذا سر نجاح الكيك. خفقته ويا كوب شكر، ظرفين فانيلا وملعقة خل ابيض حد ما صار بهذا الشكل. بعدين ضفت له نص كوب عصير برتقال، نص كوب حليب، كوب الا ربع زيت، وخفقتهم شوية. اضيف عليهم كوبين وربع طحين منخول، ظرفين baking powder، وبرش قشر البرتقال بس هذا الخارجي بدون الابيض، برتقالتين. راح اخلطهم لمدة دقيقة لا اكثر حد ما يكونون بهذا الشكل. خليهم بقالب مدهون بالراشي. هنا ردت اجرب هاي الطريقة مال الكوب، بعدين اكتشفت انه هي ما لها معنى. راح ادخله للفرن، الفرن يكون محمي قبل بوقت على 180 مدة 45 دقيقة. انواع التزيين اللي يعجبكم، بس شوفوها من الداخل هشة كلش طيبة وطعم البرتقال عجيب، والف عافية يا الغالي.